السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. عواشركم مبروكه، والله يدخل علينا وعليكم رمضان بالصحة والبركة والرزق، لا فاقدين ولا مفقودين. كيف شفتوا في بداية ديال الفيديوهات، الحصاله اللي كنت شاركت معكم من قبل، جوج ديال الفيديوهات اللي كانوا نجحوا بزاف في القناة بفضل الله وفضل التفاعل ديالكم، ومازال لحد الان كنشوف المشاهدات طالعه، وهادشي اللي شجعني باش نوريكم حصالتي جديدة وفين وصلت. هاد الحصاله اللي كتشوفوا او البراده او القلوشه على حسب كل منطقة شنو كيسميوها، كنت شريتها وحطيتها في الصاله باش نبدا نجمع فيها، ولكن الصراحة بالفضل ديال الاب ديالي الله يخليه لي ولا يطول له في عمره ويخليه لينا تاج فوق الراس، هو اللي ولا كيعمرها مرة مرة، كيشيط ليه الصرف من السخره 10 دراهم 5 دراهم، وبلا ما كيشيط له كيحط لي تبارك الله يعني فيها. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة مهمة، هاد المبالغ البسيطة اللي بزاف منا ما كيعطيوش قيمة، بحال 5 دراهم 10 دراهم او الدراهم ما كيعطيوهمش قيمة، ومنهم حتى انا يعني ما كنعطيش قيمة. ملي كنشوف هاد الدراهم قليله في الصاك ولا شاطت لي كنعاود نخسرها، ما كنقول زعما ما غاديش يتجمعوا، ولكن ملي كنبدا نحط في الحصاله كيكون راي اخر. راه هادوك الفلوس اللي كيبانوا لينا قلال وما كيقضيو والو، نهار كيتجمعوا في الحصاله.